السلام عليكم طلبة ديال الاس 1. في هذا الفيديو هذا غادي نديرو تتمة ديال الموديل ديال الثيرموديناميك. اذا غنشوفو في هاد لا فيديو غنشوفو لي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك. شوفوها لي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك ثيرموديناميك ثيرموديناميك. داكوغ. الوغ اول حاجه اشنا هي هاد الترانسفورماسيون. شنو هي ترانسفورماسيون ثيرموديناميك؟ يعني نقدروا نقولوا عندنا اون ترانسفورماسيون ثيرموديناميك باش كندوزو من واحد ليطا انيسيال اللي كيكون عندها لي بارامتر ولا لي فاريابل ديالها تي انيسيال في انيسيال بي انيسيال ان لواحد ليطا اللي غنسميوها ايطا فينال، يكون عندها تي فينال ديالها في فينال بي فينال او ان هنا تي فينال. داكوغ. هذه هي اللي كتسمى ترانسفورماسيون thermodynamique. D'accord. Alors transformation thermodynamique نقدروا نعرفوها، نقدروا نقولوا ان on dit alors on dit qu'un système le système راه شفناه في لا فيديو اللي قبل système thermodynamique كتكون عنده frontière milieu extérieur ainsi de suite subit هذا هو لو سيستيم ديالي. d'accord subit une transformation si au moins اشنو une de ces variables. شنو هما لي فاريابل بحال هاد لو سيستيم اللي عندي انا سي فاريابل بي تي في ان. الا تبدلت ليا بي ولا تبدلت ليا في ولا تبدلت ليا تي يقدر لو سيستيم ديالي يدوز من واحد ليطا لوطخ ان اوتر ايطا ديكيليبر. داكوغ. الوغ نعاود on dit qu'un système subit une transformation si au moins une de ces variables change. داكوغ. الا تبدل ليا واحد من لي فاريابل ديتا ديالي السيستيم ديالي il subit une transformation. الوغ خصني نعرف كاينه واحد الترانسفورماسيون اللي كتسمى ترانسفورماسيون انفينيتيزيمال. ترانسفورماسيون انفينيتيزيمال ام هل انفينيتيزيمال. داكوغ. امتى كتكون عندي باش كيكون تدوز لو سيستيم ديالي تي في بي كيدوز واحد من واحد ليطا لواحد ليطا اللي قريبه ليها اللي كتكون تي بلس دي تي. داكوغ. في بلس دي في و بي بلس دي بي. الوغ امتى كنقول اون ترانسفورماسيون انفينيتيزيمال هي باش كتكون عندي هادوك لا ترانسفورماسيون سي لا ترانسفورماسيون كي سيبار. الوغ سي اون ترانسفورماسيون كي سيبار كوا كي سيبار دو زيتا pardon de zeta. هذا l'état الأولى l'état 1 et le deuxième état. Deux états مالهم très proches entre eux. Très proches entre eux. هنا كنقول عندي واحد ترانسفورماسيون انفينيتيزيمال يعني شي حاجة اللي صغيرة بزاف. الوغ خصنا نعرفو comment représenter les transformations thermodynamiques. Alors, je fais d'abord la représentation. D'accord. La représentation graphique d'une transformation. Alors, باش ندير la représentation graphique, خاصني دي diagrammes. D'accord. خاصني des diagrammes. D'accord. On utilise des diagrammes qui représentent pour représenter des transformations. أول diagramme عندنا هو diagramme de watt. شنو هو هاد الدياغرام دو وات؟ هو أننا كنطراسي بي بدلالة في اللي هو هذا بي بدلالة في. D'accord. Le deuxième diagramme, le diagramme deuxième M de Clapeyron. C, c'est C, Clapeyron.
représenter fonction de V, le volume masse X, c'est-à-dire grande V sur petit m. D'accord? يعني ce qui يكون عندي هنا كتكون عندي P en fonction de petit v. يعني هنا V وهنا P. D'accord? Alors, le troisième diagramme, qui a plusieurs diagrammes, les plus utilisés, qui a des diagrammes T en fonction de S, d'accord? Qui a d'autres diagrammes. Alors, حاجة خصني نعرف عاوتاني أن par exemple le premier diagramme de Watt, عندنا P en fonction de V, d'accord? Alors, عندي هاد l'état هادي هاد le point هادي il représente un état d'équilibre, d'accord? Chaque point qui est عندي هنا في هاد le plan représente un état d'équilibre, d'accord? هادي إلا شفنا إلا بديت من هنا غنسميها état initial وغنمشي حتى l'état final. C'est clair? وكيكون عندي الشومان نقدر ندوز من هنا باش نمشي من هنا لهنا نقدر ندوز كاين plusieurs chemins pour passer de l'état initial à l'état final. C'est clair? Alors, les transformations réversibles sont représentées par une courbe continue. C'est une remarque très importante que les transformations réversibles, on a d'abord une transformation réversible. C'est clair? Réversibles sont représentés par quoi? Par une courbe continue. Donc, des transformations irréversibles. D'accord? Alors d'abord, il y a plusieurs types de transformations. D'accord? Alors, la première transformation, il y a transformation réversible. On va بزاف في les exercices ou في le cours غتسمعها بزاف transformation réversible. إذا ما تخلعكش السمية transformation réversible. نفترض عندي واحد البيستون هنايا، داكوغ، عندي واحد لو فوليوم في انيسيال وبغي ندوز ليطا فينال. هادي ليطا انيسيال وهادي ليطا فينال ديالي، داكوغ. كنبدا نحط دي ماسلوت بحال هكا، دي بتيت ماس صغار، اشاك فوا كنحط اون ماس، داكوغ. يكون عندي واحد لو دياغرام، هنا عندي بي وعندي في. هادي هي ليطا، هادي هي في انيسيال، فوليوم انيسيال، وهذا لا بريسيون انيسيال، داكوغ. وغنبدا غادي نحط الماس الاولى غنتحول لهاد ليطا هنايا، نحط الماس الثانيه نتحول لهاد ليطا هنا، وغادا افيك لو طون كنحط. واش كيوقع؟ هاد البيستون هذا كيبدا يهبط في الفيطا فينال ديالي، غنكون وصلت هنا لو فوليوم فينال ديالي. هذا هو لو فوليوم فينال، وغنكون عندي هادو لي ماس صغار ديالي لي زدت. الوغ كنكون تراسيت واحد الشومان، داكوغ. وهذه كتكون عندي هي الفوليوم فينال، وهذا لا بريسيون فينال، وكيكون عندي لو شومان ديالي في هاد لو سونس هذا، داكوغ. يعني انطلقت من هادي ليطا انيسيال ديالي، مشيت حتى ليطا فينال ديالي. الوغ تو سامبلومون، الوغ دون سيت ترانسفورماسيون، داكوغ، دون سيت ترانسفورماسيون، هادي ترانسفورماسيون réversible, كتبها réversible. Alors, dans cette transformation, اشنو كاين عندي؟ on peut quoi? On peut repasser, يعني نقدروا نرجعوا repasser par état antérieur. كيفاش نسد نرجعوا لl'état antérieur؟ باغ اكزومبل وصلت الفوليوم فينال ديالي، انا غنهز نبدا نحيد دابا في هاد لي ماس لي زدت، هاد الماس الصغار غنبدا نحيد فيهم، وبالتالي غنبدا نرجع من هاد ليطا، نرجع ليطا اللي قبل منها، نبدا نرجع ليطا اللي قبل منها، غنبدا نرجع من هنا ونرجع، نعاود نرجع في لو سونس انفيرس. الوغ في لو ترانسفورماسيون ريفيرسيبل عندي لا بوسيبيليتي باش نرجع من ليطا انيسيال ليطا فينال، نعاود نرجع في الطريق المعاكس ديالها، وبالتالي نقدروا نسميو ان اون ترانسفورماسيون renversable.
C'est-à-dire, d'une autre façon, revenir, on peut revenir par le même chemin. ترجع من الطريق منين جيت. D'accord. هذه la transformation réversible. كاينه نقدر نقول l'inverse ديالها اللي كتسمى une transformation irréversible. Une transformation qui دايره irréversible. Transformation irréversible. De même manière, on va imaginer un piston contient un gaz, d'accord, un volume initial VI. اش غندير غادي نحط فوقو واحد لا ماس كبيره اون ماس ديريكتومون. اش غنعط هادي غنحصل على في ليطا فينال ديالي دي ايطا انيسيال ما ننساهاش. هادي سي ان ايطا فينال. الو غنحصل على واحد لو فوليوم فينال اللي هو هذا. الو حتى هي دو ميم مانيير الا جيت نرسمها حتى هي غتكون بي اون فونكسيون دو في بي فونكسيون دو في غتعطيني حتى هي ليطا هنا ودزت من هنا لهنا. داكوغ. هادي ليطا انيسيال هادي ليطا فينال. غير سي اون ترانسفورماسيون. هاد الخاصيه ديال هاد الترانسفورماسيون ايريفيرسيبل هي ما نقدرش نرجع لليطا اللي قبل منها. C'est-à-dire dans cette transformation on ne peut pas revenir par les états antérieurs. Antérieurs. C'est clair. Et on ne peut pas aussi ما نقدرش نعرف لو شونجمون لي فالور ما نقدرش نحسب ولا ميزوري لي فاريابل ديتا ديالي الا في ليطا انيسيال اي ليطا فينال. داكوغ. on ne peut pas aussi mesurer les variables ديالي, les variables bien sûr d'état qu'à l'état initial et à l'état final. يعني l'état الوسط ما كنعرفش شنو كاين الوسط هنا. داكوغ. ما نقدر نمشي من ايطا انيسيال لايطا فينال كيما نقدرش نرجع بحال ترانسفورماسيون ريفيرسيبل نقدر نرجع من ليطا فينال ليطا انيسيال نقدر نرجع, ولكن هذه لا. من الا حيدت هاد لا ماس كرون تيم من هنا ما يرجعش ليا السيستيم ديالي للفي اي. صافي بحال حرقت المراحل. فهمتي ليطا الترانسفورماسيون ريفيرسيبل دون اوتر فاسون بحال كتقول انك كتدوز من واحد ليطاب واحد لوط اون اوتر ايطاب بلا ما كتشوف لي زيتاب انترميديير ليطا ديكيليبر انترميديير كتحرقهم. داكوغ. Alors, في thermodynamique ou là en général في physique, les causes de l'irréversibilité, comme une remarque, une remarque qu'on fera comme cause de l'irréversibilité, les causes ديالهم شنو هو؟ كاين عندي لي فروتمون عقلوا عليهم. كاين ايضا لي فينومين دو ديفيزيون بحال اش استاذ لي فينومين دو ديفيزيون بحال ديفيزيون دي بارتيكول ديفيزيون ديفيزيون تhermique les phénomènes de diffusion. او ايضا كاينين لي زيكواسيون بيان لي réactions chimiques et les réactions chimiques. هاد الحوايج هادو كيمنعوني باش نرجع من الطريق اللي جيت منها الا دزت واحد ليطا اخرى. الا كانوا هاد الحوايج هادو ما كيخليونيش نرجع من نفس الطريق اللي دزت منها. داكوغ. كاين دوطخ ترانسفورماسيون اللي غنشوفو دابا معروفين اللي غتخدموا بهم بزاف في لي زيكزارسيس. كاين ترانسفورماسيون ايزوبار. Transformation isobar. كما كنعرفوا البار سي l'unité de pression. باش كنقول isobar ce كيعطيني هذا ان la pression c'est une constante. La pression c'est une constante, c'est-à-dire
La transformation se fait avec une pression constante. Par exemple, P en fonction de V. Mais de l'état à l'état initial, par exemple l'état final, غادي يكون عندي واحد السيغمون بحال هكا دو تيل سورت غيكون عندي هنا P est égal à une constante ما كتبدلش اشاك انستون كنلقى نفس P هنا V initial هنا V final d'accord هنا كيفاش كنشيماتيزيو لا transformation isobare deuxième quatrième je pense quatrième transformation c'est une transformation isotherme transformation isotherme شوف كاين فيها T جايه من thermique c'est-à-dire la température isotherme c'est-à-dire la température c'est une constante la température d'IL c'est une constante c'est clair d'autres transformations خصكم تكونوا تعرفوا دي transformation isocore transformation isocore alors شنو la température شنو la pression اش باقي لنا le volume اذا الفوليوم تيكون عندي constante الا جيت نرسمها في بي en fonction de V volume constant شكون عندي une سيغمون بحال هكا يكون هذا البريسيون initiale هذا البريسيون فينال وتكون toujours la même valeur V initiale est égal à V final est égal à une constante c'est une transformation isocore d'accord كاين d'autres transformations اللي تقدروا تلقاوهم في دي exercices titre d'exemple كاين عندنا transformation monobar كما تشوفوا فيها البار يعني نهضروا على البريسيون c'est-à-dire la pression extérieure هذا البريسيون extérieure يعني ديال الميليو اكستيريور ديالي هو اللي كونستانت اش كيعطيني ان البريسيون انيسيال ديال السيستيم ديالي تيغال لا بريسيون فينال تيغال لا بريسيون اكستيريور يعني البريسيون بين ليطا انيسيال ليطا فينال ما كيهمنيش يقدر يكون مختلف على لا بريسيون انيسيال اي لا بريسيون فينال دو ميم مانيير كاين حتى في لا تمبيراتور كاين اون ترانسفورماسيون monotherme transformation monotherme alors fait de la transformation c'est de même manière température extérieure de notre milieu extérieur est égale à une constante de telle sorte T initial est égal à T final est égal à T extérieur alors il a schématisé si on schématise puis on présente T en fonction T. Ici, on a c'est T extérieur. Alors, à l'état, le point, c'est l'état initial. Le point, c'est l'état final. أنا ما كيهمنيش أنا لا température وسط l'état initial l'état final شحال كتساوي. كيهمني أنا لا température initiale ديالي ولا température T final ديالي يكونوا مالهم يكونوا كيساويو T extérieur. T extérieur كتساوي une constante. Alors, faire de la transformation, c'est une transformation monotherme. قالت لي واحد لا ترانسفورماسيون الاخرى سي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك الا قال لك سيدي في ليكزارسيس on a une transformation adiabatique فهاد لو كا هذا transformation adiabatique le système ديالي ne change se fait c'est une transformation se fait sans échange de quoi de la chaleur sans échange يعني ما كتبادلش حرارة مع الميليو extérieur de la chaleur la chaleur غنبداو نرمزو ليها بكي نقولوا عليها نبداو نرمزو ليها بكي وغادي نشوفها في لا فيديو اللي جايه اشني هي هاد كي وكيفاش كنحسبوها ainsi de suite d'accord alors كنكون وصلت لا فان ديال لا فيديو هذا ديال لي ترانسفورماسيون thermodynamique شفنا فيه اون ريزومي شفنا ترانسفورماسيون ريفرسيبل قلنا اننا كندوزو من واحد ليطاب انيسيال ليطاب فينال كيكونوا عندنا دي زيتا انترميديير اللي نقدر نرجع منهم داكور كاينه اون ترانسفورماسيون ايريفرسيبل اللي كندوز من ليطا انيسيال ديريكتومون ليطا فينال دو تيل سورت هذاك لي زيتا انترميديير ما تيكونوش عندي داكور ما كنقدرش نرجع من لو ميم شومان كاينه اون ترانسفورماسيون ايزوبار بي كونستانت ايزوكور في كونستانت ايزوتيرم تي كونستانت مونوتيرم
Monotherme, parce que تكون T initial est égal à T final est égal à T extérieur. Monobar, P extérieur est égal à une constante. La dernière transformation, c'est une transformation adiabatique, c'est-à-dire une transformation se fait sans échange de la chaleur. D'accord. Voilà, كنكونوا سالينا de la partie du cours. Alors merci pour votre attention. N'oubliez pas de partager la vidéo avec vos collègues. Au revoir.